صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كي صبحتوا؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير، وصباحنا وصباحكم سعيد ونهارنا ونهاركم سعيد. نشعلوا الضوء، الله يشعل ضوءنا وضوءكم يا ربي. وكي دايرين مع الصحيحة وكي صبحتوا؟ ياك بعدا مزيان؟ هادشي اللي كنسول على المتبعين ديالي وعاونوني، الله يعاونكم على دين الله. وانا غادي خارجه وقلت علاش ما نشاركش هاد الخارجة مع حبابي مع صحابي، حيت ما نخرج التليفون ما كاينش اللي يصور ليا برا، وقلت غنشاركها معاكم. ويلا تنخرج ونجي نكمل معاكم الفيديو. الله يكملنا ويكملكم يا ربي في الجنة، وكنتمنىكم تعاونوا معايا وديروا لي اشتراك، الله يشارككم يلا في الجنة. ويلا مع الفيديو، بقاو مع الفيديو وملي رجع راه غنكملوا معاكم ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة، والله لا يخطيكم عليا والله يطول لي اعماركم. وكنقول لكم جمعه مباركة قبال الجمعة، راه اليوم الخميس وغدا الجمعة، والله يطول لي اعماركم. اللي ما اشتركش في القناة يشارك فيها، والله يحفظكم. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة وعلى الدعم اللي دعمتوا لي الفيديوهات، طلعتوهم لي، الله يحفظكم والله لا يخطيكم عليا يا ربي. وهنا البداية ديال الفيديو غادي نكمل معكم الكماله، فاش بغيت نخرج غنكمل معكم الفيديو. وهذا الشيء اللي كاين وغادي نشارك معكم اليوم راه الخميس، غادي ندوز معكم نهيري كيما هو. بعدا كاين اليوم الخميس راني صايمه، الله يقبل منا ومنكم يا ربي، راه لا يخطيكم عليا. هنا البداية مشيت تقديت، جبت العسل باش ندهنو شوية البغرير، غادي نصاوبو تا هو، راه غنشاركو معاكم. غادي نعلقو، بسم الله. هنا جبت شوية dessert، ندور لكم الكاميرا بعدا كي تشوفوا. ها الكاميرا غادي تشوفوها هي. هنا جبت شوية ال dessert، بسم الله، شوية تاع الليمون، حيد لي الورقة. كفتة غادي نديرها مريقة، غادي تبقى لي شوية السميده رقيقه وشوية السميد غادي باش غدا باش ندير الكسكسو، تا هو غنشاركو معاكم. هنا الربيع، البصله تبارك الله هي كريكيب، غادي ندير منها دابا الكفتة. ها انتم خير ربي راه بدا يجيب وجدها، هادي تبارك الله جبتها ب60 ريال. ها تفاح، واللي كاينه كنبغي نشاركها مع خوتي خواتاتي. البنان كان عندي من البارح، هذه باش نغسل الماعن. هذه جبتها للكسكسو. قرعة حمراء، لفت،. مطيشه. هاد البطاطا كنبغي نسلقها، ها هي رقيوقو زوينة، ها هي نوريكم الكاميرا تشوفوا، ها هي البطاطا كنبغي نسلقها. زدت ثاني نص كيلو تاع القرعة اخرى، باغيين يجيو عندي الناس. ها هو بحال جبت كيلو 160. شفتوا؟ ايوا هنا كاين غادي نمشي نحيد الكسوتي وغادي نشارك معاكم النهار ديالي كيما ندوزو كيما هو. يلا هانتوما معايا، بقاو معايا ما تشوفي. انا جيت زربانه وجدت الغدا بالكفته والبصيله كنديرها مريقه واخا يزو. ايوا هاد غنخليكم مع الفيديو، هانتوما معايا حيت انا صايمه وتير ندير في الغدا غادي يوصل عليهم الوقت. المريقه ديالي هذه وجدتها، شوفوا نتوما الكفيته والبصيله. غنسد على الكوكوط، غادي نمشي نعجن البغرير غنشاركو معاكم. غنخليكم مع الفيديو. رجعت معاكم ملي طيبت الغدا نقاود الكاميرا. اش قال الشاف العروبي؟ عندي زلافه ديال السميده، غنخرج البغرير، زلافه ديال السميده غليظة، سميده ديال الحرشه. غنزيد على واحد الزلافه ديال الفورص. وشوية زلافه ما عامراش. ما معيجينه. اش قال هذا؟ الملح، معلقه ديال الخل كبيرة، معلقه خميره ديال الحلوى، الماء سخون ها هو. نخلط ونجلط. اش قال الشاف العروبي؟ ندير في المونيكس نطحن نطيب. ها الفطور جا، فطرت. يلا فاطمة وجدت البصل. هنا غادي نخلط. خليكم مع الفيديو. غنجي مونيكس غنطحنو. يلا هانتوما جبت مونيكس غنطحن فيه البغرير ديالي. مونيكس كدير الصداع، خليكم مع الامور. طحنت البغرير غادي نخليه حتى يخمر، ملي غنطيبو غادي نرجع معاكم. وهنا رجعت معاكم، جبت المقله ديالي درتها تسخن، البغرير ديالي ها هو بارك الله ما شاء الله خمر وجا زوين. ها هو البغرير هو كيطيب. اللهم بارك. نزيد الثانية. وهنا غنخليكم مع الفيديو على ما نكمل وهاني معاكم. وهنا طيبت الطبق ديال البغرير ديالي، هانتوما تبارك الله ما شاء الله كي جا، شوفوها تبارك الله. حيدت البغرير، نقرصت المخمار، ها هو غادي نخليه حتى يخمر ونطيبو. وهذا هو النهار اللي دوزت معاكم اليوم، الله يدوزنا ويدوزكم يا ربي من فضله، الله يخطيكم عليا، واللي ما شاركش في القناة يشارك فيها، خلاص فضلا وليس امرا. يلا تابعوني حتى الفطور ان شاء الله.